le deuxième exercice sur l'isotherme de Langmuir. Bon, les données ci-dessous sont pour l'absorption de CO sur un charbon à 273 Kelvin. Yani, l'absorption de monoxyde de carbone, sur un charbon, اللي هو الفحم. عطاونا هنايا un tableau. عطاونا P en fonction de V, ou bien V en fonction de P. On a les valeurs. En plus, les données ci-dessous montrent les pressions de CO à l'équilibre nécessaire pour l'absorption de 410 cm3. La température et la pression normale, sur le même échantillon. La question est déterminer le maximum de renseignements concernant cette étude d'absorption. Dans les données, عطاونا هذه الأولى اللي هي l'équation de Clapeyron ماشي l'équation finale اللي نخدموا بها اللي عطيتها لكم في لو كور دونك هذه ماشي هي اللي نعوضوا فيها. عطاونا لونغمير، عطاونا هاد لا لوا. اذا راكم عاقلين قلت لكم في لو كور اللي درناه باللي ليكواسيون اللي يعطوها لكم في لي دوني ما تخدموش بها، خدموا باللي عطيتها لكم انا في لو كور، جوست تبدلوا لي بارامتر على حساب هذا لو طابلو. وعطاونا ثاني ليكواسيون دو بي او تي، هذه ثاني ماشي ليكواسيون دو بي او تي فينال اللي نخدموا بها، يعني هذه تاعكم جوست ديبو كومون ديراج. لو بلوز امبورطون ماشي هذه اللي تخدموا بها في ليكزارسيس تاعكم، ماشي هذه اللي نعوضوا بها، يعني l'équation de BET واحدة أخرى. Donc, la question est déterminer le maximum de renseignements concernant cette étude d'absorption. Donc, هنا ما قالولناش لونغمير، ما قالولناش BET، ما قالولناش فرادليش، ainsi ما عطاوناش une question باينة، يعني ما عطاوناش كيما l'exercice اللي درناه قبل. Par exemple, ما قالولناش calculer le volume maximal ou bien discuter les représentations. ما طاونا والو، طاونا une seule question: déterminer le maximum de renseignements. Donc الحاجة الأولى اللي تشوفوها في هاد لا كيسيون، اللي تخيروا باش تخدموا بلونغمير ولا تخدموا بي او تي. دونك هنا كيش تعرفوا؟ دونك باه تخيروا تروحوا تشوفوا لي دوني اللي راهم عندكم، اللي يوالموا لكم l'équation de Langmuir ou bien l'équation de BET. كيفاش؟ نبدو بلونغمير. لونغمير عندنا لو في اسكو راه دوني ولا لا؟ وي عندنا في. نكملوا في ام سي كوا؟ سي اون كونستانت، دونك الكونستانت نجبدوها حنايا ما يعطوهالناش في لي دوني، دونك عندنا باسكو اذا خدمنا بلونغمير نجمو نجبدو في ام. هي la constante de Langmuir. قلت لكم ديجا سوا تلقوا K سوا تلقوا A سوا تلقوا B، دونك تتبدل. دونك ال A تاني هي وال V1 نخرجوهم وحدنا. بعد عندنا la pression est-ce qu'elle est donnée في l'exercice ولا لا؟ oui، راه عندنا un tableau P en fonction de V. donc هاد la loi فيها كاع لي دوني. نفوتو ال BET. est-ce que V عندنا؟ oui، راه كاين في le tableau. Est-ce que VM عنا؟ قلنا VM c'est une constante نجبدوها. Est-ce que P عنا؟ oui عنا. Est-ce que C عنا؟ راكم تشوفوا هنا C في l'exercice؟ non، donc C ما عناش. كملوا. Est-ce que P0 عنا ولا ما عناش؟ donc هنا تجو تشوفوا في l'exercice ما عناش حاجة اسمها P0، راهم عاطينا لو بي عاطينا لو في ولي كونستانت نقدروا نخرجوهم. دونك بويسك ما عندناش لو بي 0 وما عندناش لو سي، دونك ما غاديش نخدموا بي او تي، نروحوا نخدموا ديريكتومون بلونغمير. دونك هاد خيرت لكم هاد ليكزارسيس جوست باش تعرفوا اذا ما قالوا لكمش في ليكزارسيس وين ايزوتيرم تخدموا به تعرفوا كيش تخيروا. دونك كيما هنايا تشوفوا على اساس لي دوني. اذا كانوا عندكم هنا باغ اكزومبل بي 0 و سي وهنا جو نسي با كان خاص دوني من لي دوني تروحوا تخدموا بي او تي، مي في لو كا تاعنا ما عندناش بي 0 ما عندناش سي، دونك تو سامبلومون او بيان ديريكتومون تروحوا تخدموا بلونغمير. دونك غادي تقولوا لي صح فهمنا كش نخدموا بلونغمير، مي بويسك هنا ما حدوناش لي كيسيون شنديرو؟ قالوا لنا جوست عطونا لو ماكسيموم دو رونسينيومون. دونك مما يمحدوا لكمش لا كيسيون
تروحوا تخدموا بلي كيسيون تاع ليكزارسيس اللي شفناه قبل. يعني هادو هما لي كيسيون اوردينير واللي يجوا في كاع لي زيكزارسيس بريسك تاع لابسوربسيون اللي هما ديسكوتي لا ريبريزونطاسيون بار لو موديل. هنا بويسك خيرنا لونغ مير دونك نكملوا بلونغ مير. تقولوا لهم لو تيب d'absorption. Ensuite تحسبوا لو فوليوم ماكسيمال وتحسبوا لا شالور d'absorption. كيفاش تحسبوا لا شالور d'absorption؟ دونك هنا في لي دوني ما كملتلكمش عطاونا ان طابلو اللي فيه لا تمبيراتور وفيه البي. دونك اون بلوس دو سو طابلو الاول عطاونا ان اوتر طابلو. دونك هذا لو طابلو يبين لنا باللي اللي غنحسبوا لا شالور d'absorption. اون بلوس دو سا قلت لكم عطاونا ليكواسيون دو كلابيرون. دونك بويس قلت لكم تخيلوا لي ميم كيسيون هنا. دونك تبدو في الحل. الحاجه الاولى ديسكوتيو لي ريبريزونطاسيون تاعكم ou bien la représentation parce que هنا عندكم un seul tableau ماشي كيما l'exercice اللي حليناه قبل. دونك ديروا la représentation par le modèle de Langmuir. دونك سي بون شفناها ديجا في l'exercice الاول. قلت لكم من تجيكم هاد لا كيسيون اش ديروا. vous allez tracer V en fonction de P ياك. دونك مي غادي من تتراسو هذا لو غراف يعني في اون فونكسيون دو بي غادي يخرج لكم ان غراف كيما خرجوا لنا في ليكزارسيس الاول. ensuite après ما يخرج لكم غادي يقول لكم لو تيب d'absorption. ما جاوبناش على هاد لا كيسيون في ليكزارسيس الاول. توجور هضرنا عليها في لو كور ليزوتيرم دو لونغمير لو تيب تاع 1. دونك ما غاديش تحاولوا تفهموا بويسك عندكم لونغمير تقولوا عندكم لو تيب 1 ياك. دونك هذه هي لا ريبونس تاع لا كيسيون الاولى. تروحوا ديروا لا كيسيون زوجه وبيان جاوبوا على لا كيسيون زوجه. قلنا غادي تحسبوا لو فوليوم ماكسيمال ياك واللي قلنا له لو فوليوم دو ساتوراسيون. هضرنا عليها قلنا باش تحسبوا لي كونستانت اللي تتراسو ان غراف اللي هو P sur V en fonction de P. دونك نتوما ديجا راه معطينكم في ليكزارسيس P en fonction de V. donc تروحوا ديريكتومون تحسبوا P sur V. انا عطيتكم لي فالور هنا تاع P sur V وتروحوا تتراسو P sur V en fonction de P. ابري ما تتراسو شا قلنا ديروا تروحوا تحسبوا لو في ام. قلنا باللي 1 sur في ام هو الميل اللي هي لا بونت. شفنا كيش نحلوها دونك ما غاديش نعاود نديرها لكم. عاودوا ولوا ليكزارسيس الاول وتبعوا نفس لا ميثود. دونك حسبتوا سي بون في ام. دونك قلنا بويسك عطاوكم في ليكزارسيس هذا عطاوكم ان طابلو في لي دوني اللي هو تي اون فونكسيون دو بي وقالوا لكم في لي دوني ليكواسيون دو كلابيرون. قلت لكم بلي هاد ليكواسيون ماشي هي اللي تحلوا بها. دونك تحلوا باللي عطيتها لكم انايا في ليكزارسيس الاول يعني هذه. دونك توجور باش تخرجوا لا شالور d'absorption تحطوا الحاجه الاولى قدامكم ليكواسيون دو كلابيرون. قلنا qui dit équation de Clapeyron dit هذا le graphe LMP en fonction de quoi de 1 sur T. donc هذه هنا غادي نخدموا بلا دوزيام ميثود اللي قلت لكم عليها في ليكزارسيس الاول. قلت لكم باش تخرجوا لا شالور d'absorption كاين دو ميثود ولو شوا تاع لا ميثود ديروه على حساب لي دوني اللي يكونوا عندكم في ليكزارسيس. دونك في ليكزارسيس الاول كانوا عطينا 3 طابلو. دونك ما عندناش لي بريسيون اللي نخدموا بهم. قلت لكم تولوا لو غراف الاول تاع في اون فونكسيون دو بي تخيروا اون فالور فيكس ديروا لها الاسقاط على لي غراف وتخرجوا لي فالور دو بي. دونك هذوك لي فالور تدخلوا عليهم الاعلان وترسموا لو غراف تاعكم ديريكتومون. مي في هذا ليكزارسيس غادي نطبقوا لا دوزيام ميثود. هنا عطاونا ان سول طابلو اللي هو بي اون فونكسيون دو في وعطاونا اون سول تمبيراتور اللي هي 273. دونك هنا ما تنجموش تخرجوا ان غراف او بيان ترسموا ان غراف اون تمبيراتور واحده. دونك سي امبوسيبل. مي تشوفوا هنا تحت عطاوكم ان طابلو تي اون فونكسيون دو بي يعني هذا لو طابلو واجد. ما غاديش ديروا لا ميثود اللي خدمنا بها في ليكزارسيس الاول. ديجا ما عندكمش كي ديروها باسكو عندكم اون سول تمبيراتور. دونك بويسك عطاوكم هنا ان طابلو واجد لا تمبيراتور اون فونكسيون دو بي. شا غادي تروحوا ديروا غادي تتراسيو ال ام بي اون فونكسيون دو 1 سور تي. دونك هنا ما غادي تخرجوا دي بي ما غادي ديروا والو. ميم
قلنا l'unité de T هي الكلفن. في l'exercice الاول عطاوها لنا بالسلسيوس اذا راكم عاقلين، دونك حولناها وكاع. هنا ما غاديش تحولوا، هنا ديريكتومون غادي ديروا المقلوب، يعني 1 sur T، والبي غادي تدخلوا عليها الالن وترسموا ديريكتومون. يعني هنا قلت لكم تحطوا لا لوا دو كلابيرون، من بعد كينا تروحوا لو طابلو افون ما ترسموا، ديروا ان طابلو 1 sur T وتحسبوا لي فالور دو ال ام بي، وقلت لكم راهم واجدين سي بون، ماشي كيما ليكزارسيس الاول. دونك ابري ما تلقوا هاد لي فالور غادي تروحوا تدرسوا ال ام بي en fonction de 1 sur T. دونك ابري ما يخرج لكم لو غراف، سوا غادي يخرج لكم طالع سوا مهود، تروحوا تخرجوا لا فالور دو دي اش اللي انا نحوسوا عليها واللي هي لا شالور دابسوربسيون. تروحوا ديروا الميل. باغ اكزومبل انا هنا عندنا 6 تاع لي فالور دو بي اي دو تي، دونك تدو باغ اكزومبل الان بي انا هنا سميتها لكم بي 6، يعني جوست باش تفهموا باللي ديت لا فالور التاليه موان لا فالور دو ال ام بي 1 sur 1 تي 6، يعني لا فالور التاليه sur لا موان لا فالور الاولى. ولو ار هدرنا عليه، دونك ابري ما تحسبوا هذه تروحوا ديريكتومون تخرجوا لا شالور دابسوربسيون. دونك هذه هي لا دوزيام ميثود اللي قلت لكم عليها. اذا ما كانوش عاطينكم هذاك لو طابلو، هذا لو طابلو في لافان وفي الديبي كانوا عاطينكم باغ اكزومبل كيما ليكزارسيس الاول 3 طابلو، دونك تروحوا تخدموا بلا ميثود الاولى اللي قلت لكم عليها، يعني تولوا لا كيسيون الاولى تاع لا ريبريزونطاسيون وتخرجوا لي بي انسي دو سويت. اذا عطاو لكم لو طابلو واجد، دونك تروحوا ديريكتومون تابليكو، تحسبوا ديروا المقلوب وتحسبوا الان دو بي وترسموا وتخرجوا الميل. دونك هكا نكونوا كملنا مع لي زو تيرم دو لونغ مير. جو بونس كو تكونوا فهمتوا. شفنا دو زيكزارسيس، هادو هما لي زيكزو بلوتو لي تيب دو كيسيون اللي جو في لي زيكزارسيس دابسوربسيون et précisément les exercices de l'isotherme de Langmuir. Juste parce que يوصلوني بزاف des questions على des exercices بلا solution. Donc حليت لكم un groupe في الفيسبوك غادي نحط لكم فيه un PDF على l'absorption، يعني فيه les exercices كامل تاع l'absorption بيهم بلا solution، que ce soit l'isotherme de Langmuir, Friedrich ou bien BET. غادي تلقوا des exercices bien détaillés بهم بلا solution تاعهم. même غادي نحط لكم des livres اللي يبغي يدي des informations plus. و concernant le cours ou la solution et tout غادي تلقوهم في la page Instagram. donc اذا فهمتوا le cours j'espère que تبارطاجوه مع les amis تاعكم اللي يقراو la même spécialité. خلوا لي دو commentaires اذا عندكم des questions. Et à la prochaine fois, Inch'Allah. Merci beaucoup.